القصيدة للسودان. متيم أنت، لا وهم ولا كذب، هذا الذي تكتوي من ذرفه الهدب. متيم أنت، لا وهم ولا كذب، هذا الذي تكتوي من ظرفه الهدب. وبين جنبيك قلب يصطلي نصبا، لولا تصبره لاغتاله النصب. تقارب النوم والكابوس مرتقب، وحولك النار من أشلائها تثب. كأنما أنت مصلوب على نصب، وليس تحتك إلا الجمر والحطب. فنم على ضيمك العالي إذا ضمنت عيناك ألا يرى في سهدها سبب. فنم على ضيمك العالي إذا ضمنت عيناك ألا يرى في سهدها سبب. وأنت تدري إذا ما نمت أن لهم غدا، وأن كلك أمس كله كذب. وأنت تدري إذا ما نمت أن لهم غدا، وأن كلك أمس كله كذب. متيم أنت، قالوا قولهم عتب، ورب والهة في ثكلها العتب. لو يسمعون وجيب القلب إن ذكرت ملاعب النيل لم تازوا بما عتبوا. لو يسمعون وجيب القلب إن ذكرت ملاعب النيل لم تازوا بما عتبوا. هنا على نهنهات القلب أجنحة رفاتها من جرار الوجد تنسكب، وفي رحاب جلال النيل أغنية، وفي رحاب جلال النيل أغنية من دق ريحتها الخرطوم تختطب. وفي رحاب جلال النيل أغنية من دق ريحتها الخرطوم تخطضب. واللحن منذ تجلى مس مبدعه كانت مقاماته للنيل تنتسب. واللحن منذ تجلى مس مبدعه كانت مقاماته للنيل تنتسب. ولم تزل سمرة السودان تغزلها، ولم تزل سمرة السودان تغزله، ونولها من على إلهام يحتطب. فكيف يجرؤ خوان على وتر حداه حين يبوح. ولم تزل سمرة السودان تغزله، ونولها من على إلهام يحتطب. فكيف يجرؤ خوان على وتر حداه حين يبوح الحلم والغضب. وإنه رافل في الحلم من كفأت أيدي العدات، وما دانت له النوب. وأهله لو تضيم الريح رايتهم لجردوا نزق الشريان واعتصبوا. وأهله لو تضيم الريح رايتهم لجردوا نزق الشريان واعتصبوا. وأولموا غضبا تكفي ذؤابته لتنطفي دونها الأنواء والشهب. لا يقبلون لها صلحا ولا دية، ولو إليهم تصادى النفط والذهب. أو تكتوي شأفة البغي التي جرأت على حمن سيجته البيض والقضب. ظنوا بأنك عفت الحرب واشتبهوا، أن بعد خمسين قد ينأى بك التعب. فجربوا حظهم
يا تعسهم ونسوا أن الخماسين في كفيك تصطخب. ظنوا بأنك عفت الحرب واشتبهوا أن بعد خمسين قد ينأى بك التعب، فجربوا حظهم يا تعسهم ونسوا أن الخماسين في كفيك تصطخب. سيعلم الظالم المأفون أي ردا فيها إذا ضبحت في لجمها النجب، وأي عاقبة شؤما بساحتها، وأي منقلب عنها سينقلب. والقصيدة الثانية لفلسطين. سلام على الأوطان ما رف طيرها وما شف لقياها وما هف عطرها وما كف سقياها وما جف ريقها وما عف ظمآها وما طف فقرها. سلام على الأوطان في كل رجفة تذوبني شوقا فيعتل هدرها، ولي في ثنايا الروح آهات فاقد وأنات موجوع تولاه حرها. أنام على شوك الليالي وإنني تراودني الأيام والأمر أمرها، ولست على زجر السوافي بقادر وليست تباريني فينزاح غدرها. تجرعت غساقا مريرا مذاقه وما زال يدنيني من الكاس مرها، وأعجب من دهر حرون رجاؤه يقلبه بطش الليالي وقهرها، ينادم خوانا ويزري بماجد إليه تساق المبحرات وبحرها. وأعجب من دهر حرون رجاؤه يقلبه بطش الليالي وقهرها، ينادم خوانا ويزري بماجد إليه تساق المبحرات وبحرها، ويرفع أقزاما طوى الصغر صغرها ويخفض أعلاما روى الكبر كبرها. ومن يأمن الأيام يسقمه برحها ويرقمه للرقطاء والغرم وكرها. سلام على الأوطان في كل رجة تميز في قلب المتيم جمرها. خليلي إن ناحت بصمت حمامة فتلك جراحاتي بثكل تجرها. دعوها تنشر جرة الحزن بينكم فقد شط في ملح التباريح غورها. دعوها تنشر جرة الحزن بينكم فقد شط في ملح التباريح غورها، وأمست على سهد وأغفت على أذن وأوغر صدر الهدل والنوح زفرها. أقول إذ الأشعار أرخت نشيجها وأعقم فوق السطر بالشعر حبرها، ألا ليت شعري من يواسي مدرجا بآهات وجد لا يجافيه زورها. ينام على جمر ويصحو لمثله وتطحنه العسرى ويذروه عسرها. لقد كال لي دهري كثيرا من النوى وأفرد لي سوحا حنى الظهر وزرها، وعاقرت أقداح العناوين كلها فأنشب في حلقي قذاها وهجرها. وما لأني صبري طويلا وإنني لتقتلني النجوى ويمتد فطرها. لمن هذه الأوطان يحتد بؤسها؟ لمن هذه الأوطان يحتد بؤسها ويرفل في إيمانها اليوم
كفرها، وتبكي فتستعصي عليها دموعها، وتحكي فيستقصي صدى الحرف ذعرها، على شفة الصادي سؤال يذيبها، لمن هذه الأوطان قد غيل طهرها؟ لمن هذه الجدران تسبي ضياءها؟ متى تنجلي الظلمة وينزاح جورها؟ وكم من حياة طوع كف كفيفة يكبلها سر المنافي وجهرها؟ سلام على الأوطان ما جل قدرها، وما اعتل صاديها، وما هل قطرها. وإني لتذروني إليها صبابتي، فأهوي وينأى بالصبابات ثغرها. أراني صريعا دون حلم يهزني، فتساقط الروح التي عيل صبرها.